اصدقائي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ صحة لاباس؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم جيت لكم فيديو جديد وبتقديم جديد ان شاء الله. بغيت نحضر معكم اليوم كراتان ديال الخضرة، كيجي صحي وهائل بخضره متنوعة، يعني الوليدات اللي ما كياكلوش الخضرة هكا ديروا لهم كراتان كيجي زوين وكيحماقوا عليه. اللي مهتم بهاد الكراتان كيفاش كنوجدو يتابعني حتى لاخر فيديو ان شاء الله. نبداو على بركة الله. في هذا الكراتان كنحتاجو فيه خضر متنوعة، يعني اللي موجود عندكم في الدار. انايا دابا اليوم درت خيزو هكايا مقطع قطع هكايا مربعات، سلقته هكا، سلقته في الماء عادي، يعني هو شوية ديال الملح. عندي القرعة الخضراء حتى هي سلقتها، الجلبانه حتى هي سلقتها، عندي هذا شيفلور ابيض فورته حتى هو في شوية ديال زدت شوية ديال الملحة، شوية هاد الطاطا حتى هي قطعتها هكا مكعبات وفورتها حتى هي، حتى سلقتها غيتعجن غير فورتها. عندي صدر ديال la dinde مقطع، شحرته شوية في زويته بلديه ومعاها ملحة والبزار. عندي واحد جوج بصلات هكا شلطتهم وشحرتهم هكايا في زويته، وعندي la sauce béchamel. المهم اللي ما كيعرفش يوجد la sauce béchamel راه يدوز الفيديو اللي سبق حطيته، راه فيه كيفاش تحضير sauce béchamel. انا اليوم باش ندير معكم تحضير كيفاش سلقت وكيفاش فورت، لان كلشي كيعرف هذه القضية باش ما نطولش في الفيديو. المهم كناخذ بحال دوك البطاطا هذه ملي فورتها كنعاون شوية نشحرها في زويته بلديه. نبداو على بركة الله. نبداو نشحرو غير في هادو اللي سلقنا، غير في الخيزو وفي البطاطا اللي فورت شحرها شوية في الزيت البلدية، وحتى القرعة الخضراء وداك المكور. المهم نبداو على بركة الله. كناخذ مقلة كنشعل العافية، كندير زويته بلديه بحال هكا، وهذاك خيزو اللي سبقينا وسلقناه غنشحرو شوية باش انه يتحمر، ياخذ شوية ديال اللون، كنخلوه يتشحر. وكنسبق انا كنوجدو واحد المول بحال هكا هكا، كندير فيه شوية ديال البيشاميل بحال هكا لتحت، كنفرشها بحال هكا البيشاميل باش كتجي هي طبقه لتحت باش كتحمر بحال هكا. صافي كنخليو هذا كيتشحر الخيزو ديالنا. صافي هكا ملي خدا لينا هكا تشحر شوية مزيان. صافي حيت هو اصلا سلقناه يعني طيب، غير كنشحروه شوية في الزويته كياخد الطعم ديال الزويته. صافي وكنسرحوه بحال هكا في الطاوه. واخا بابا واخا هكا كنسرحوه في المول ديالنا. صافي وكنعاودو نشحرو ثاني الجلبانه، نشحروها حتى هي في الزويته. صافي غنخدات لينا هكا تشحرات لينا شوية، كنحطها فوق الخيزو هكا، كنقادها هكا. صافي وكندوز ثاني القرعة حتى هي شوية نشحرها، راه كلشي طيب ومسلوق، يعني غير كندوزو شوية حتى هي شوية تاخد شوية ديال زيت العود هكا كنقادو. صافي هكا من بعد ما تشحرات لنا كنعاود نحطها هكا الطبقة الثانية هكا، وكنعاود نهز ثاني البطاطا ديالنا. ما غنزيدو لا ملح لا بزار لان فيه اني سلقتها في الماء، في الملح والبزار، يعني بلا ما نحتاج نزيد. صدقوني البنات راه كتجي لذيذة، وبحال هكا الوليدات ما كياكلوش هكا القرعة وهاد المكور في هاد الشيكلور، يعني يديروا عليه ماكو في الكراطان راه ياكلوها، وكتجي صحية وفيها خضرة يعني متنوعة، والخضره اللي عندكم في الدار يمكن لكم ديروها ماشي مشكل. الى اخر هكا الستفه حتى هي. كندوز هكايا هاد الشيفلو حتى هو نشحرو واحد شوية زويته بلديه. كنقادو بحال هكايا. حتى هو يتشحر هاد الشيفلور، وكتجي مع البنات حتى المقارونيه، يعني عندو المقارونيه راه يسلقها وحتى هي يديرها، راه كتجي حتى هي زوينة. صافي غير بحال هكا نحطها شوية ونحطها ثاني فيه هكا في المول، كنستفها بحال هكا نقادها. وسبق لنا ان ديك البصله اللي شحرناها حتى هي نستفوها بحال هكا، سبقنا شحرناها حتى هي في زويته بلديه بحال هكا. نقادو السطح بحال هكا، نجيبو هذاك لادان حتى هو كنستفوه. كتجي غنية ولذيذه ودغيا كتوجد، يعني ماشي كتاخذ وقت. صافي وكناخذوا الصوص بشاميل. صافي كنقادو السطح بحال هكا مزيان. صافي وكنديرو لها الفرماج فوق منها. صافي كنقادو الفرماج هكا فوق منها محكوك. هذا الفرماج الاحمر جبنة ادم. صافي وكنكونوا شاعلين الفران مسبقا انه كيسخن. صافي وكندخلوها للفران. البنات هذا هو الكراتان ديالنا من بعد ما وجد لينا، كيجي محمر وهائل وكيجي يعني لذيذ وصحي. وليدات انا متاكدة انكم ملي غتجربوه غتحماقوا عليه، وحتى الوليدات هما غيحماقوا عليه. ما تردوش، جربوه وردوا عليا الخبار لانه فيه خضرة صحية. وباش تشجعوني حطوا لي تعاليق تحت الفيديو باش تزيدوا تشجعوني ونحط لكم دائما الجديد. وكنتمنى ان هاد الكراطان ينال الاعجاب ديالكم ويعجبكم، وما تنساوش like، واللي باقي ما اشتركش في القناة ديالي يشترك ويفعل الجرس باش يوصلوا دائما الجديد ان شاء الله. بالسلامة عليكم، خليت لكم الراحة.